السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا التقديم اللي غادي نحاول من خلاله ان شاء الله نتطرق لواحد التصحيح ديال التمرين في اطار بروميي شابيتر من دروس الفيزياء لي زوند ميكانيك بروغريسيف. Bien sûr, toujours le niveau de deuxième bac, sciences physiques, sciences maths, SVT. L'objectif de l'exercice est la propagation des ondes ultrasonores dans l'air et dans l'eau. يعني انتشار الموجات فوق الصوتية في الهواء وفي الماء. هادو هما لي دوني ديال ليكزيرسيس ديالنا. راه عطينا لا فيتيس ou bien la célérité de propagation ديال هاد لو تيب دي زوند ultrasonores في l'air هي 360 متر par seconde وفي الماء عطينا 1500 متر par seconde. عطينا واحد ليكسبليكاسيون لهاد لا ديفيرونس ديال لي فيتيس في الدرس ديالنا. قلنا ان يعني الوسط كيتغير. الا خدينا الهواء كيتكون من جزيئات O2 ثنائي الاكسجين، ثنائي اكسيد الكربون، ثنائي الازوت والارغون، وهاد الجزيئات كيكونوا متباعدين بعضياتهم. وعارفين بان المبدا ديال انتشار الصوت في الهواء نتيجه انضغاط وتبدد الطبقات الهوائيه. الوغ فاش كنعطي هنا واحد الصوت من ليميتور، هاد الطبقه الهوائيه اللي فيها هاد الجزيئات بربعه كينضغطوا، يعني كيتحركوا ويرجعوا لبلاصتهم، كيضربوا في هاد الطبقه، هذه كتضرب في هاد الطبقه انسي دو سويت. الوغ بما ان الجزيئات متباعده، دونك الصوت باش يوصل من طبقه الى طبقه اخرى خص واحد المده زمنيه. سي بور سا لا فيتيس ديالها كتكون صغيره، ما بين 340 و 360. والعامل اللي كيأثر عليها هي درجه الحراره اللي ديجا شرحت ليها في واحد ليكزيرسيس، لانفلونس لا تمبيراتور على هاد لا فيتيس. في الماء 1500 متر بار سكوند. لماذا؟ لان جزيئات الماء H2O كيكونوا متقاربين. جزيئات الماء كيكونوا نسبيا متقاربين عكس جزيئات الهواء. الوغ ما غاديش يستغرق واحد المده كبيره باش الصوت دغيا يوصل، باش الجزيئات تعطي صوت لجزيئه مواليه. وفي السوليد كتكون لا فيتيس كبر من 1500. لماذا؟ لان السوليد فيه ذرات متماسكه، ما كايناش مسافه بيناتهم. فوالا دونك هذا هو ليكسبيريونس ديالنا. عندنا ليميتور لي زوند التراسونور اللي هو لوط بارلور. سي بون. فاش كنرسلو هاد الموجات فوق الصوتيه بمكبر الصوت بهاد لو بارلور، كنستقبلوهم بلي دو ميكروفون R1 و R2. وهاد الموجات غادي ينتشروا في وسطين. الوسط الاول هو الهواء، دونك الموجات فوق الصوتيه المنتشره عبر الهواء نلتقطها بواسطه الميكروفون R1، والموجات الفوق الصوتيه اللي ينتشروا في الماء غادي يلتقطهم الميكروفون R2. Très bien. Alors, dans un bassin d'ici, le bassin, un sort sonore S émet un bruit intense qui se propage dans l'air et dans l'eau. Le bruit est reçu par les deux récepteurs, R1 et R2, les deux microphones, placés dans l'air, situés dans l'eau. Et la distance qui sépare l'émetteur et les récepteurs est la distance, la même distance كتنتشر فيهم هاد الموجات فوق الصوتيه، يعني في الوسطين سواء الهواء او الماء. Très bien. عطينا les données, les vitesses. La première question, quel est le récepteur qui est le premier détecte le bruit produit par la source? ما هو المستقبل اللي غادي يستقبل الاول يعني هاد لو بروي، هاد الصوت، هاد الاشاره الصوتيه؟ واش R1 ولا R2؟ علما ان هاد الموجتين، هاد الموجه الصوتيه اللي كينتشروا في الوسطين كيستغرقوا، يعني كيقطعوا نفس المسافه، نفس المسافات دي، سواء اللي مشات في الهواء ولا اللي مشات عبر وسط الماء. الوغ شكون اللي غادي يستقبل الاول الاشاره الصوتيه؟ واش اللي غاديين في الأير ولا اللي غاديين في الماء؟ دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نكومباريو لي زانستون. مثلا غادي نعتبروا هاد الموجه اللي مشات في وسط الهواء غادي تستغرق واحد المده الزمنيه T1، هنا خلاص T0 د ليميتور، واللي مشات في الماء غادي تستغرق واحد المده الزمنيه T2. الوغ غادي نكومباري T1 مع T2 حيت T0 كتساوي صفر. الوغ غادي ندير واحد لا كومباريزون ديال T1 مع T2. دونك اون لا فيتيس غادي نبداو بلير، بالهواء. قلنا في لير اش كتساوي؟ كتساوي لا ديستونس باركوري من ليميتور للريسيبتور. هنا ما كنديرو دو فوا لا ديستونس. علاش؟ حيت ليميتور كيتواجد في هاد البوزيسيون والريسيبتور كيتواجد بوحدو. بارفوا فاش كترسل الموجه فوق الصوتيه وكتضرب في واحد لوبستاكل كترجع. الوغ هذا كيتسمى ليميتور اي الريسيبتور اون ميم طون. دونك مشات ورجع ليكو، سي بور سا كنضربو فيها جوج. هنايا لا، ليميتور بوحدو والريسيبتور بوحدو. دونك دي سور دلتا تي 1 ودلتا تي 1 هي تي 1 موان تي 0.
تي 0 كتساوي صفر، الوغ ممكن نحيدوها نخليو غير تي 1. بغيت نحسب دابا لانستون تي 1 اش كتساوي، سي لا ديستونس سيغ في د لير. دابا غادي نمشيو للوسط الثاني اللي هو الماء. لا ميم ديستونس كتقطع هاد الموجة فوق الصوتية على دلتا تي 2 اللي هي دي على دلتا تي 2 هي تي 2 موان تي 0، عاود تي 0 كتساوي صفر على تي 2. الوغ تي 2 كتساوي دي سيغ في ديال اش 2 او. فوالا دي راه كتبقى لا ميم كونستونت ما كتغيرش. كنكومباري لي فيتيس، شكون اللي كبير؟ في ديال لو كبر من في ديال لير، صافي. بما ان هذا المقام كبر من هذا المقام والباص ثابت ما كيتغيرش، دونك شكون اللي غادي يكون صغير؟ واش تي 1 ولا تي 2؟ اللي غادي يكون صغير هو اللي غادي يكون صغير هو اللي غادي يكون عنده اكبر مقام، صافي. الوغ في اش 2 قلنا 1500 متر بار سكوند وهذا 360 متر بار سكوند، دونك تي 2 غادي تكون اصغر من تي 1، صافي. لماذا؟ علاش تي 2 صغر من تي 1؟ لان هذا المقام 1500 ولا 360 والبسط كيبقى هو لا ديستونس باركوري كتبقى لا ميم. واضح؟ تري بيان. قلنا تي 2 الوسط هو الماء اش 2 او، و تي 1 الوسط هو الهواء لير. الوغ لو ريسيبتور اللي غادي يديتيكتي لو بروميي هو اللي مشى في وسط الماء، هو الريسيبتور ار 2. دونك الريسيبتور ار 2 غادي يوصلو الصوت قبل من الريسيبتور ار 1 لان المده المستغرقه اقل، تي 2 اقل من تي 1 في الاش 2 او هنا في لير. واضح؟ وراه باينه. ممكن حتى لا جيستيفيكاسيون تعطيها غير بلي فيتيس، تقول بان لا فيتيس انتشار الموجات فوق الصوتيه في الماء اكبر من لا فيتيس انتشار الموجات فوق الصوتيه في الهواء، دونك اللي غاديين في الماء هما اللي غادي يوصلوا للوعره. سي بون. Voilà, la deuxième question. On note delta t la durée séparant la détection du bruit par les récepteurs R1 et R2. Exprimez la distance des séparant la source en fonction delta t, V de l'air et V de l'eau. Delta t هو la différence. Delta t شنو هي؟ قلنا delta t هو داك la différence ما بين هاد لي زانستون اللي هو T1 moins T0. T1 moins T0 l'instant اللي كبير هو T1 اللي كيمشيو في لير moins T2 ديال اش 2 او. الوغ غادي نحاول نمسح هاد لا ريبونس باش ندوزو لا دوزيام كيستيون. الوغ قالوا لنا نعطيو التعبير ديال لا ديستونس باركوري بار لونغ التراسونور في لي دو ميليو اون فونكسيون ديال هاد الفرق ديال المده الزمنيه ما بين استقبال الموجتين من طرف لي دو ريسيبتور اللي هي تي 1 موان تي 2 ديال تي و لي فيتيس بيان سور في ديال لو اي في ديال لير. الوغ تبع معايا. بويسك هاد لا غولاسيون فيها لي فيتيس غادي نبدا بلا غولاسيون ديال لي فيتيس ديال السرعات. عندنا في ديال لو اش كتساوي لا ديستونس سيغ في ديال لو قلنا سيغ تي 2 لا ديستونس سيغ تي 2 حيت تي 2 هي المده اللي كيستغرقها الموجات فوق الصوتيه المستقبله من طرف الميكروفون ار 2 اللي كاينه في الماء. سي بون. الوغ من هنا غادي نقول بان تي 2 كتساوي لا ديستونس سيغ في دو لو. بنفس الطريقه في ديال لير كتساوي لا ميم ديستونس باركوري فواحد المده الزمنيه تي 1. الوغ هاد المده الزمنيه تي 1 كتساوي لا ديستونس سيغ في لير. لا غولاسيون فيها دلتا تي وكنعرفو بان دلتا تي اش كتساوي تي 1 موان تي 2. دونك دلتا تي هي تي 1 موان تي 2. غنعوض بتي 1 و تي 2. تي 1 هي لا ديستونس سيغ في دو لير تي 1 و تي 2 هي تي سيغ في دو لو. سي بون. الوغ دلتا تي امبليكو دلتا تي اش كتساوي؟ دلتا تي كتساوي لا ديستونس. دونك هنا لا ديستونس ممكن نعملو بها اش يبقى لنا هنا 1 سيغ في د لير موان 1 سيغ في د لو اللي كتساوي لا ديستونس فاكتور. نحاولو نوحدو المقام. سي بون. الوغ الا وحدنا المقام تبعو معايا خدمو معايا. المقام الموحد هو في د لير فوا في د لو. في دو لير فوا في دو لو. وفي البسط غادي يكون في د لو فواحد هي في ديال الماء موان لا فيتيس ديال لير. اي فوالا. الوغ انا بغيت لا ديستونس اون فونكسيون ديال دلتا تي ديال لو في د لير. هاد لا ديستونس هي اللي بغيت. الوغ لا ديستونس غادي تساوي هاد دلتا تي نقسموها
على التعبير كامل اللي هو في د لو موان في د لير مقسومة على في د لو فوا في د لير. سي بون. نحاولو نكملو هنايا. امبليك كو لا ديستونس كتساوي دلتا تي فوا، إذا طلعت هذا الفوق يولي في المقلوب العدد الثاني، والمقلوب العدد الثاني هو جداء السرعتين في د لو فوا في د لير ديفيزي سور كوا على الفرق في دو لو موان في د لير. هذا هو ليكسبرسيون د لا ديستونس اون فونكسيون دلتا تي اي لي فيتيس. وممكن نتأكد واش هاد لا ريلاسيون عندي صحيح ولا خاطئ. كنعرفو بأن لا ديستونس سي بوزيتيف ياك، دلتا تي لو طون بوزيتيف راه ديجا بيناه، دلتا تي راه ديجا بيناها. الباس بوزيتيف حيت 1500 فوا 360، المقام 1500 ناقص 1360. وكان مثلا لقيتي في د لير موان في د لو غتعرف انك غلطتي. علاش؟ حيت في د لير هي 360، الا درتي 360 ناقص 1500 تعطيك نيجاتيف. الا طلعتي هاد الاشاره ناقص الفوق غتعطيك لا ديستونس نيجاتيف. اور لا ديستونس ما يمكنش تكون نيجاتيف، خصها تكون بوزيتيف. واضح؟ هكا كتفيريفي لا ريلاسيون ديالك واش صحيحه ولا غلطه. تري بيان. Calculer la valeur de D pour delta T égale 0,5. كيبقى لك دير لابليكاسيون نيميريك تو سامبلومون. دلتا تي غتعوضها ب 0,5 سكوند، ها هي في لي دوني. اي لي فيتيس هما عندك 360 متر بار سكوند ومضروبه في 1500 مقسومه على 1500 ناقص 360، وغادي تلقى لا ديستونس اون متر. فوالا، هذا هو ليكزارسيس ديالنا. ما تنساوش تابوناو معنا في لاشين كومسا اي جديد غادي يوصلكم. وليكزارسيس بروشين ان شاء الله غادي ندرسو نيت ليتيليزاسيون دي زوند الترا سونور باش نديرو واحد لاناليز ديال واحد البيطون، واحد السوليد، مثلا واحد الجدار ديال البيطون السيما كنضربوهم دي زوند الترا سونور وكنشوفو هاد البيطون واش دو بون كاليتي دو موفيز كاليتي لا كاليتي مويان انسي دو سويت على حساب لا فيتيس دو بروباغاسيون دي زوند الترا سونور في هاد لو بيطون. وعندنا هنا واحد الجدول كيعطينا لي فالور ولا كاليتي دو البيطون، واش اكسيلون بون اكسيبتابل موفيز او ميديوكر. نصدرو هاد ليكزارسيس في البروشين بريزونطاسيون. اي بون كوراج بور تو الموند.